لو سمحت يا دكتور، انا كشفت عندك من يومين على ضرسي وجعني قوي يا دكتور. اهلا بحضرتك يا فندم. انا درست حالتك وكده ضرس حضرتك محتاج حشو. حشو ازاي يعني يا دكتور؟ يعني اجيب معايا قطن وانا جايه العياده؟ قطن ايه يا فندم اللي هحشيه في الضرس بتاع حضرتك ده؟ انا دكتور سنان مش منجد. بقول لحضرتك ضرسك محتاج حشو، ايه علاقة القطن بالموضوع؟ بس خلاص فهمت حضرتك. ضرسي محتاج حشو عشان اعرف اكل عليه، صح كده؟ بالظبط كده يا فندم. يعني اجيب معايا كيس رز وانا جايه عشان حشو الضرس ده؟ ضرس ايه بس يا فندم اللي هحشيه رز ده؟ يا فندم حشو الضرس مختلف تماما عن اللي بتقوليه ده. فهمت خلاص. يعني انا مش هجيب اي حاجه وانا جايه العياده، حضرتك انت عندك الحشو ده. بس هو ايه الحشو ده يا دكتور؟ معلش يعني فهمني. هحشيلك ضرسك وادخله الفرن، ارتحت كده يا فندم؟